سبحان الخالق. تكوين البيض من الاول. هانتوما البارح شريت الدجاج كروازي، مني ذبحته اول حاجة طاحت لي هاد البيضة الكبيرة، بديت كنضحك قلت مسكينه كتتبيض، بالحق مني حليت لها كرشه جبرت هادو. هانتوما هاد اللي باقي الصوفر عاد زولت منهم العرق حمر، ديك الجديدة كانوا فيها العرق حمرين عامرين بالدم. سبحان الله، سبحان الخالق. الصراحة انا اول مرة كنشوف هاد الشيء، عمري ما شفت البيض كيف كيتكون. اما كنشريو هكذا كما كيشريو الناس، ولا ملي كنت صغيرة كيذبحوا الدار كنجبر شي وحده هكا من هاد الحمر. بالحق دابا هانتوما كانت الصراحة الدجاجة بياضه، غير انا تعديت عليها.